حبيباتي الزينة تاوعي العميرات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. عتبة مربوحه عليا وعليكم ان شاء الله يا ربي. نوضو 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 يا نسا يا حراير الجزائر، نوضو يا الفحلات، وروا لي حنت يديكم وبداو لي في التحضيرات لشهر رمضان الكريم 2025. ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والستر والرباح. نوضو نوضو حبيباتي، رميو عليكم الكسل. اللي راهي مكتئبه نقول لك حبيبتي نوضي، اللي راهي مريضه نقول لك ربي يشفيك ويعافيك ان شاء الله. نوضي شمري على يديك، وانتم مكسرات اليدين هيا هيا نوضوا كامل تشجعوا وتحفزوا من قناة عالم ابتسام الملكة. ونوضوا كامل حبيباتي، نحبكم تنوضوا تحضروا وتوجدوا تحضيرات شهر رمضان الكريم 2025. اه يا الزينات، دوكا ما عندكم ما تقولوا لي زعما مازال الحال ولا لا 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 لا، لا خلاص الوقت ان شاء الله بقى لنا 29 يوم ونصوموا بالصحة والستر، واللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. هذه هي حلاوة رمضان وهذه هي نسمه رمضان. وان شاء الله في هذه القناة يا البنات راني حنشارك معاكم بزاف تحضيرات وبزاف les bons plans، ونتقاسم معاكم كل حاجة، وهكذا نتعلم منكم وتتعلموا مني. واحد ما زاد معلم في هذه الدنيا، انتم تدوا مني الحاجات الملاح وانا ندي من عندكم الحاجات الملاح. وخليوا لي كامل في التعليقات، وكل وحده اللي شافت الفيديو ديالي نخليها لك امانه في رقبتك، خلي لي commentaire حبيبتي وقولي لي من اي ولاية راكي تتابعيني. هكا حبيت نتعرف عليكم كامل اللي تحبوني واللي تعرفتوا عليا، وان شاء الله معرفة خير ليا وليكم يا العذرات تاعي. وان شاء الله ديما نبقاو ملمومين في هذه القناة الجديدة الشابة. ان شاء الله يا ربي. هيا على بالي باللي صرعتكم بزاف، واللي تعرفت عليا وما كانتش تعرفني نقول لك حبيبتي نوعدك فيديو تعريفي ونشارك معاك شكون انا ومنين انا وكل حاجة كل حاجة كل حاجة. على بالي بلي تحبوا تقرعيش كي حالتي. sinon اول حاجة درتها هي الجلبانه. شوفوا باش ما نكذب عليكم ما والو، كيما على بالكم الجلبانه مازال ما لحقش وقتها ومازالها غالية، و en plus شفتها في السوق تتباع مازالت شغل هذوك الحبيبات تاعها ما فيهمش بزاف، معناها واذا شريتي 5 كيلو راكي رايحة حاجة 3 كيلو تاع زبل تاعها و2 كيلو برك، اعزكم الله، و2 كيلو برك اللي كي حتصدريهم، يعني تخسري في l'affaire. alors انا شريت هذيك الجلبانه تاع كيلو كيلو شريته ب60,000، و sachet تاع 300 غرام شريته ب20,000، وحطيتهم في هذوك البايط البلاستيكية اللي كنت شريتهم ب4500 الباطه، هكا باش كي ننظم المجمد تاعي يجيني شباب. كانت عندي كيلو تاع حميصه شمختها ليلة من قبل، غسلتها très très bien ورنختها bien في الماء، ودوكا حطيتها في هذوما les boîtes. انا ما نطيبهاش، واللي تحب طيبها طيبها، كل وحده وطريقتها. وزدت ستفتها في المجمد تاعي. واذا راكم حابين حبيباتي نشارك معكم عولة رمضان، نشارك معكم تنظيمة المجمد، نشارك معكم جولة في المجمد تاعي هكذا باش تدوا افكار، واللي راهي حابة تاني نشارك معاها كامل واش خبيت رمضان واش راح نخبي وكاع، نقول لك حبيبتي ما عليك غير تخلي لي في تعليق ولا restez branchés la chaîne ديالي، كل يوم يدخلك جديد. فعلي لي برك زر الجرس البنات، فعلوا زر الجرس هكا باش toujours يلحقوكم فيديوهاتي الشابين. حنشارك معكم مشتريات، تحضيرات رمضان، كرتونة رمضان. البنات حابين نشارك، الا راكم حابين نشارك معكم قضية رمضان مفصل من A ل Z، restez branchés la chaîne والباقي عليا. انايا هاي لك الجلبانه تاعي بعد ما كامل حطيتها في هادو les boîtes، c'est bon. هاي لك البنات الحميصه تاعي تاني يعني حطيتها كامل في les boîtes، دوك نجوز نجمدها ونخبيها لرمضان ان شاء الله يا ربي. sinon كل وحدة تقول لي واش وجدت هكذا باش نحفزوا بعضانا، هكا ندو افكار من بعضانا. قولوا لي واش راكم حابين تاني نشارك معاكم، اكيد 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 حنشارك معاكم ومانيش رايحة نبخلكم. sinon البنات نعطيكم bon plan اللي هما هادو البايط، غير روحوا شرو منهم وبداو تخبوا فيهم، parce que vraiment vraiment حين يساعدوكم، حين يسهلوا عليكم، وحاجه propre، حاجة pratique ما شاء الله. خياتي العزاز والعذرات تاوعي، بعد ما كملت خبيت هذيك الجلبانه تاعي واني قلت لكم شحال شريتها، وخبيت تاني الحميصه تاعي كنت شريتها 39 في الكيلو، كاينه ال 12 وكاينه هذه ال normal المتوسطة. c'est bon البنات، دوكا جيت للتمر. التمر البنات فرستو كامل، ومن بعد هذيك البنات حطيتو مسحتو bien، ومن بعد حطيتو هكا في هادوما les boîtes، وراني رايحة نخبيه، يعني هادوما حين يكفيوني كامل رمضان ان شاء الله. كنت شريت. جيت كيلو ورطل. يعني هنا عدد الافراد تاع العائلة في قليل، يعني رايحين يكفيوني ما شاء الله. Voilà البنات، وانايا التمر نحبو هكا كي يكون congelé ونخرجو من ال congélateur هكاك ناكلو بارد مع هكا شوية تاع البن، vraiment vraiment يجي هايل وما يصرالو والو البنات، ويبقى هكاك معسل ويبقى شباب. Au contraire كي تحطوه في المجمد راح يزيد يجيكم بنين كتر وكتر. صافي هكذايا تهنيت من الجلبانه، تهنيت من الحميصه، وراني زدت تهنيت من التمر. دوكا كامل تقولوا لي وعلاش راكي توجدي من دوكا، مازال الحال وكامل. نقول لكم لا غير هذاك هو الوقت. وتاني كي تقولوا لي علاش راكي توجدي، نقول لكم حبيباتي كيما عم بالكم رمضان يجيونا الاختبارات تاع وليداتنا. Voilà يجوا الاسبوع الاول ماش حيكون عندنا الوقت باش نقروهم. Alors انا je préfère au lieu ما نبقى هكاك نجري مور التمر ولا نجري مور الحميصه ولا نجري مور الدجاج ولا، je préfère البنات نبقى هذاك الوقت اللي نضيعو في الكوزينة نقري فيه وليداتي. وما كاش قد التنظيم كي تكون كوزينتك منظمة وكل حاجة منظمة، راك كي رايحة يعني الوقت تاعك تستغليه من ذهب. اذا راكم حابين نصائح كيما هكا اكيد حنشاركهم معاكم. وتانيك يعني الصيام هكا شوية واعر، surtout على وحده كي تكون مريضه ولا وحده تكون كيما نقولوا enceinte ولا اي حد جيها الدوخه وكاع. Alors مليح هكا كي دير هذوما تجهيزات مسبقة هكا باش في رمضان تبقى رايحة. وماشي غير هكا، كاين بزاف اعذار، كاين اللي يهبط لها السكر، كاين اللي مريضه مسكينه ما تقدرش توقف بزاف في الدوخ، كاين اللي عندها l'anémie هابطة، كاين اللي عندها ما باليش انا. المهم كل وحده وعذرها و ça y est. Sinon حبيباتي تاني كاين اللي تحب تقرا القران، تحب تختم القران كل 15 يوم ولا زوج خطرات في الشهر. راكم فاهميني، ان شاء الله يكون لحقكم ال message. Sinon قولوا لي حبيباتي واش رايكم لو كان نديروا تحدي قراءة القرآن ونتشجعوا مع بعضنا، ولا نديروا تحدي تاع حفظ القرآن ان شاء الله في شهر رمضان الكريم. نديروا تاني تحديات تاع الطبخ، نديروا programme تاع الطبخ نطيبوا كامل كيف كيف. قولوا لي البنات اذا عجبتكم هذه الفكرة، اكيد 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 رانا رايحين نديروها كامل كيف كيف، نديروا تحديات بزاف ملاح ان شاء الله، وان شاء الله يا ربي. Non انا جيت نشارك معاكم الطبيخه يا البنات، الطبيخه حارة الله الله على قانيها بالحشيش والفول والجلبانه والقرنون، وهدا هو وقتها يا العذرات تاوعي شحال جات بنينه يا سلام بدون كلام. و surtout كي مع الاخر كامل رميت لها كمشه تاع رز يا اختي، ديتها لهشام كوك، ديتها المطبخ وتدابير ام عبد النور، ديتها الام وليد، ديتها لهم كامل كامل، ديتها لهم في هذه الطبيخه. يا الطبيخه تاعي جات لا يعلى عليها، جات تهبل بكل تواضع البنات. بكل تواضع قلت لكم، بدون تواضع يحي عليا. هاي لكم يا البنات كيفاش جات عاقده وفتت لها الدجاج. البنات شهيتكم في الجنة يا يما المحمد، غير سمحوا برك شهيتكم في الجنة. والسر باش تجيكم الطبيخه ديالكم بنينه، شوفوا قليو مليح هذاك الثوم مع شوية طماطيش تاع الحب وشوية تاع الباطا ومع تاني الحشيش. الطبيخه تحب الحشيش والنعناع، قلوهم très très bien باش تجيكم بنينه وباش تجيكم هذيك الدرسه مليحة. اللي عندها الحرور دير الدرسه، واللي ما ياكلوش الحار ما ديرش درسه تاع الحرور. Sinon البنات انا جاتني واش نحكي لكم، رميت لها القرنون، الجلبانه، الفول نحبو هكاك بقشور وقطعته صغير صغير، مرقت bien sûr بالماء دافي، ما تمرقوش بزاف parce que كيما عم بالكم الجلبانه والفول والقرنون ما فيهم روح، وتخافوا تاني لا يعود ما تشرب لكمش. والروز انا كنت مغلياته من قبل زدتو، انا نحبها بالروز البنات، نحبها كنرمي لها كمشه تاع روز تزيد تتلبى وتزيد تجي بنينه اكثر واكثر. ويا سلام بدون كلام، قلت لكم مديتها لهم كامل les chefs الكبار تاع الجزائر، سميرة تيفي، الشاف هشام، مطبخ وتدابير ام عبد النور، شكون تاني اللي يعرفوا يطيبوا البنات؟ يا مدوا لي الاسماء باش نزيد نذكرهم، tellement وصفاتهم لذيذة و tellement طيابهم بنين. Voilà البنات، وهاي الطبيخه ديالي، نقول لكم شهيتكم في الجنة، نقول لكم restez branchés la chaîne العذرات تاوعي. خليو لي في les commentaires ولا في التعليقات يا البنات وشنو هو النوع تاع الفيديوهات اللي راكم حابين نبارطاجيهم معكم، واكيد انا مش حنقصر روحها نبارطاجيهم معكم. حابين وصفات، حابين اي حاجة قولوا لي، وانا اكيد اكيد راني نشاركهم معكم. نقول لكم نحبكم ونموت عليكم، دمتم وفيات القناة. ما تنسوش تبارطاجوها جيرانكم، حباباتكم، صحاباتكم، هكا لتعم الفائدة، وهكا باش تزيد تكبر قناتنا وتكبر لمتنا. وتهلاو في رواحتكم، ملاقاة الخير ان شاء الله، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات قادمة. ونقول لكم قناة عالم ابتسام الملكة تحبكم وتموت عليكم. هيا البنات تهلاو في رواحتكم، سلام. فعلوا زر الجرس هكا باش الخطرة الجاية يدخلكم جديد تاعي وش نحط. باي باي.